Selectmen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله بريء الله وأطيعوا الله وطريقته ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وسلم حسن صلوات عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وتعينا وقائدنا ناصرا ودليلا نتنه حتى توت متمتع فيها تبيع أيامك يا يمين الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجنا بهم على فمك